لأجلك يا ربي نسعى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بك يا أخي. مرحبا بك. ما الذي جاء بك إلى هذه المدرسة؟ جئت لتعلم اللغة العربية. من أرشدك إلى هذه المدرسة؟ عرفت عنها من صديقي الذي تعلم اللغة العربية هنا قبل سنة. أتعرف كم مدة هذه الدورة؟ مدتها سنة كاملة. أيستطيع للطالب أن يتعلم اللغة العربية في غضون السنة؟ يمكن ذلك بجهود مستمرة وبالمواظبة على البيئة. حسناً، وما هو المنهج لصف اللغة العربية؟ هناك منهج خاص ومن أهم الكتب العربية القرآنية والعربية للناشئين ودروس اللغة العربية والحوارات المفيدة للصغار والقاموس المصور. هل انطلق لسانك بالعربية؟ نعم، انطلق لساني بالعربية الحمد لله. وهل بدأت تفهم العربية جيداً؟ نعم، أفهم العربية جيداً. كم بالمئة تفهم العربية؟ أفهم 80%. هل الطلاب كلهم يهتمون بالبيئة العربية؟ نعم، يهتمون بها. شكراً لك. عفواً. مع السلامة. إلى اللقاء.